السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناه عناية تي في. فيديو جديد معلومه اكيده بحول الله تعالى. الفيديو ديال اليوم كيف هو موضوع واضح في العنوان، هو اننا غادي نديروا وصفه لزياده الوزن. فعلا هناك العديد من الناس اللي كيسعاو من وراء انهم باغيين يزيدوا الوزن ديالهم. ماشي كلشي الناس كيكون عندهم واحد الوزن اللي هما راضين عليه. كيف هناك ناس كيجريو على انهم باغيين ينقصوا الوزن، كاين الناس اللي كيجريو بانهم باغيين يزيدوا الوزن. الحاجه اللي خاصنا نعرفوها الخاصيه المشتركه ما بين الزياده والنقصان هو اننا خاصنا نعرفوا قيمه السعرات الحراريه لي كالوري اللي خاص الواحد ما يتجاوزها. مادام كنكونوا باغيين نقصوا كنشوفوا السعرات الحراريه اللي حنا لازمنا على الجسم ديالنا اللي هي ادابتي مع الجسم ديالنا. كذلك في زياده الوزن خاصنا نعرفوا شنو هما السعرات الحراريه اللي خاصنا نوصلوا ليها باش يكون عندنا فريمون هذاك الوزن اللي حنايا باغيين. هادشي باش كنعرفوا كيفاش غادي نعرفوا بالسعرات الحراريه. هي تو سامبلومون كتعلق غير بكميه الاكل اللي حنا باغي نقصوا، غادي نقللوا الكميه ديال الاكل، باغي نزيدوا في طبيعه الحال. ما غاديش نقول لكم غادي تمشيو تاكلوا نهار كامل وانتم كتاكلوا، نو غير في الوجبه الرئيسيه اللي غادي حنا كنكونوا كناكلوا فيها خاصها تكون فريمون يكون تبصيل، يعني الصحن ديالنا يكون فريمون عامر مزيان. ما غاديش نكونوا معمرينو. كنسمع بعض المرات شي وصفات انه خاصني ناكل بطاطا مقليه بزاف، خاصني ناكل لي باس بزاف، خاصني ندير هكا. نو، ناكل بطريقه صحيه، نغلط بطريقه صحيه، نزيد الوزن ديالي بطريقه صحيه. هو التبصيل ديالي الصحن ديالي يكون غني، فيه النشويات، فيه الخضروات، فيه الالياف، فيه البروتين. يعني هادشي كامل خاصو يكون، غير هي خاصها تكون كميه مضاعفه. هادشي اللي كدير ماشي بالضروره انها تكون مضاعفه وهكا سميتو، غير يكون الصحن فريمون شي صحن يكون مزيان باش غادي تساعدنا على الزياده ديال الوزن ديالنا. هادشي كاين الناس اللي كيقدروا كياكلوا بحال هكا، كاين الناس اللي كتكون عندهم مثلا باغي ياكل وباغي يزيد في الوزن ولكن الشهيه ديالو ما كتديرش. يعني غادي نعزوا ليه هاد سميتو الجسم ديالو بانه باش ينتج حتى هو العناصر اللي غادي تعاونوا بانه يغلاض داكشي باش يزيد في الوزن. تو سامبلومون بواحد سموسي اللي هو غادي يكون فريمون سهل وطبيعي وصحي 100%. غادي يكون غني بالالياف، بالبروتينات، بالاوميغا 3، وفريمون فيه حتى غادي نحفزوا الهرمون ديال الاستروجين. يعني غادي تشوف العناصر اللي مكونه لهذا العصير اللي هذا السموسي اللي غادي يكون فريمون الرافق ديال الناس اللي باغيين يزيدوا الوزن ديالهم. غادي يكون مرافق لهم خاصه في شهر رمضان الكريم وفي الايامات الاخرى. اللي خاصنا نعرفه هو انه الواحد من الاحسن انه يقلب على زياده الوزن او نقص الوزن بطريقه طبيعيه. نبعدوا على هذيك القضيه ديال التحاميل او الاقراص، او كاين الناس اللي كيشربوا اقراص، كاين الناس اللي كيمشيو كيديروا تحاميل، كاين الناس اللي كيمشيو كيشربوا مثلا كيدقوا ابر هكا وداكشي. حنا باغيين نبعدوا من هادشي كامل، باغيين نديروا بواحد الحاجه صحيه جدا. غادي نشوفوا اشنا هو هاد السموسي باي مكونات اللي هو غادي اللي هو فيه هادشي كامل. اشنا هو السموسي ندوزو ونشوفوا الوصفه. دونك لتحضير السموسي ديالنا غادي نحتاجو بطبيعه الحال كاس العصير. هو سموسي كيف قلت بانه هو طبيعي جدا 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 وصحي جدا جدا ووصفه اكيده. الغرض الاساسي اللي غادي نديرو عندنا اساسي غادي تكون عندنا حبه افوكا. غادي تكون عندنا حبه افوكا، حبه موز يعني بنان، غادي يكون عندنا حبوب الشيا، غادي يكون عندنا الكاوكاو المحمر في الفرن، يعني محمرينه في الفرن وعاد هارسينو. عندنا الشوفان، يعني الشوفان غادي يكون هكا. غرضنا في التمر. دونك عندنا التمر هنايا غادي تكون تقريبا عندنا 10 الحبات. غادي يكون عندنا هنايا كاس ديال الشوفان، عندنا كاس كبيره. هنايا غادي نستعملوا ملعقتين فقط من الكاوكاو. العسل هي على حسب الرغبه ديال كل واحد. حبوب الشيا غادي نستعملوا ملعقه صغيره. غادي نستعملوا شوكولا اتارتيني، يعني الشوكولاط للدهن، غادي نستعملوا منه حتى هو ملعقتين كبيرتين. غادي نستعملوا حليب الصوجه. الا ما توافرش عندكم حليب الصوجه سي تو سامبلومون غادي نديروا الحليب العادي وغادي نزيدوا عليه واحد 3 المعالق حتى 4 الصوجه تكون محمصه هكاك، ومن بعد غادي نطحنوها ونزيدوها في سميتو في الوصفه ديالنا.
سي تو سامبلومون غادي نخلطوا هاد العناصر كامله. غادي نبداو بالافوكا، نبداو بالسميتو وحنايا وغادي نخلطوا العصير ديالنا. كيف كتشوفوا السموسي ديالنا فريمون هويا كيف باين كيف شفتوا في العناصر وداكشي، هويا غني جدا جدا جدا. فهي عناصر كلها كتحفز فريمون على زياده الوزن. فالحليب الصوجا بوحدو هو غني جدا، ممكن نشربوه خاصه للفتيات اللي هما باغيين يبرزوا المناطق الانثويه. انايا كنصحكم بحليب الصوجا. حليب الصوجا نشربوه دائما، وهذاك الشيء الا باغيين تبرزوا المناطق الانثويه، حيت بزاف العديد من الفتيات كيقولوا لي هذه القضيه، كيطرحوا هذا السؤال. دونك انا كنقول لكم عليكم بحليب الصوجا. كاين عندنا كنمدوه بالالياف، كنمدوه بالكربوهيدرات، كنمدوه بالاوميغا 3. فريمون كلها عناصر كامله فريمون خاصه للجسم ديالنا. وكنعاودوا حيت فريمون كاينين بزاف الناس كيمشيو باغيين يغلاضوا لهكا، كيمشيو مثلا يمشيو للسكريات بزاف، كيمشيو نو عندنا حنا واحد العصير اللي مجموع فيه كاع هاد العناصر، وفريمون بواحد الطريقه اللي هي ماشي زائده، اللي كيف كنقولوا دائما شيء زاد عن حده انقلب الى ضده، يعني بواحد الطريقه اللي هي متساويه كيستافد منها الجسم ديالنا. وكي فريمون كنمدوه بهذاك الشيء اللي خاصو حنا، اللي هدفنا ان في شهر رمضان الفضيل كاين بزاف الناس كيضعفوا، هما ما باغينش يضعفوا، هما باغيين يزيدوا الوزن ديالهم. حضرنا هذا السموسي اللي هو صحي كيف ما شفتوا. تو سامبلومون امتى غادي نقدروا ناخذوا تو سامبلومون في وجبه السحور. وي سي سا، غادي ناخذوا في وجبه السحور، ولكن ما غاديش ناخذوه بوحدو، غادي نعززوه بواحد زلافه صغيره بحال هكا. غادي تكون مكونه من من مكسرات. عندي هنايا عندي الزبيب، عندي اللوز، عندي الكاوكاو، عندي الفستق. يعني هادو غادي ياكلهم الواحد، غير هي الحاجه اللي كنصح الواحد يحيد من هذوك اللي كيكونوا فيهم الملح. يعني حنا ما باغيين نمدوا الجسم ديالنا بواحد الدهون اللي هي صحيه، يعني ما باغينش نمدوا بشي حاجه اللي هي تكون مالحه او هكا، او بعد ما كيكون ميم هذوك المكسرات المعسل. حنا ما باغينش هكا، ما باغينها عاديه، باغينها سامبل، باغينها هكاك ناتور طبيعيه، ما فيها حتى شي حاجه، ما هي معسله، ما هي مالحه، ما هي والو. ناكلوها هكاك ناتور داكشي باش نستافدوا بالدهون اللي كاين فيها. ما باغينش ندخلوا هكاك ومن بعد نولوا مضاربين مع الكوليسترول ولا هكا. حنا ما باغينش هادشي، كما حنا باغيين حاجه صحيه. غادي يكون عندنا السحور ديالنا، في السحور عندنا السموسي ديالنا وعندنا المكسرات ديالنا. هذه وجبه يعني غادي نديروها ناكلوها اون بليس من الوجبه ديالنا، من الماكله ديالنا، نتسحروا بها. غادي تعطينا فريمون واحد الطاقه لوندوماه ديالتهم النهار الغد ليه هذاك الشيء. يعني غادي تعطينا واحد الطاقه، و ميم طون حنايا فريمون كنمدوا الجسم ديالنا بواحد الحاجه اللي هو باغي، وغادي يكون لينا ما غاديش الوزن ينزل لينا وهذاك الشيء. الحاجه اللي ندير في الايامات العاديه تو سامبلومون غادي ناخذوها، ماشي غادي ناخذوها في عوض وجبه، لانها هو حنا كيف قلنا حنا باغيين نزيدوا الوزن ديالنا وداكشي، ما غاديش نعوضوا به وجبه. الناس اللي باغيين يديروا ريجيم ولا هكا يقدروا يعوضوا به وجبه، ولكن حنا ما باغيينش نعوضوا به وجبه. حنا غادي نشربوا اون بليس، يعني ملي كنفطر الصباح وما بين الفطور والغداء غادي نشرب سموسي ديالي. كذلك نقدروا نديروا سناك في العشيه ثاني مع المقاس ديال الكوتي او الكوتي دايرين فيه هكا. هذيك الساعه حتى هويا غادي نشرب فيه هكا، ولكن ما نصحش بان الواحد في الايامات الاخرى، حيت دابا مع رمضان حنا اوبليجي باننا غادي نديروه السحور. في الايامات الاخرى ما نبقاش، مش غادي نديروه بحال هكاك في العشاء نقول انه انا غادي ناخذ هذا العشاء ديالي وصافي وراه راني نو، ما كيعوضش وجبه. كنقول الناس اللي باغيين يديروا ريجيم يقدر يعوض لهم وجبه. الناس لان كنهضر على الناس اللي باغيين يزيدوا الوزن، حنا في الوصفه ديالنا ديال اليوم الناس اللي باغيين يزيدوا الوزن ديالهم. يعني هذاك الشيء علاش كنقول لكم هذا بجوجهم غادي نديرهم، يعني كنزيدوا الوزن ديالنا بواحد الطريقه اللي هي صحيه وجيده. الحاجه اللي غادي ناكد عليها ثانيه، عندنا سموسي باغيين نغلاضو، غادي نحيدوا علينا في شهر رمضان في الايامات الاخرى. الحاجه الثانيه اللي غادي تدير هي الرياضه. تقول لي الرياضه والسموسي راه كيدير لينا ريجيم. نو حنا دايرين على واحد النظام اللي هو صحي، اللي غادي يعاوننا باننا نزيدوا الوزن ولكن بواحد الطريقه صحيه. كاينين الرياضات اللي هي
موجهه خاصه للناس اللي باغيين يزيدوا الكتله العضليه في الجسم اللي باغيين يغلظوا. حنا ملي كنقولوا الغلال هي واحد الكتله عضليه كنمرنوها باش انها كتكون واقفه وكتعطي في سميتو. دونك غادي باش نديروها غادي نديروها بالرياضه. اهم الرياضات اللي كتدير كتعاون في ابراز العضلات اللي حنايا باغينها خاصه المؤخره ولا هكا هي السكوات. ملي كنخدموه مزيان مع لي سموتي هكا مع السكوات كتجي الحاجه الثالثه والاهم. انا كنقول لكم دائما في الحاجه ان الواحد كيقلب على الغلط خاصو يقلب عليه بواحد الحاجه اللي هي جيده واحد الحاجه اللي هي صحيه. سي تو سامبلومون التدليك الموضعي. مساج التدليك الموضعي هو كذلك خاص سواء للصدر سواء للمؤخره سواء يعني بغينا نديرو سميتو باغي نبرزو شي مرافق ولا هكا خاصنا باغي نبرزو شي مناطق ولا هكا عليكم يا فتيات بالتدليك الموضعي. هذيك الساعه كنحتاجو يا اما زيت الزيتون او زيت الحلبه فهما اثبتوا الفعاليه ديالهم. كنزيدوا عليهم زيت الجوجوبه يعني يا اما هذا يا اما هذا يا اما هذا واحد فيهم هكاك وعلينا بالتدليك الموضعي يوميا. حتى في الوجه ديالنا باغي نسميتو يعني خاصنا مساج فاسيال باغي نسميتو هنايا في الصدر ديالنا حتى هو المساج التدليك وكذلك في المنطقه الاخرى سواء لي اونج سواء هكا يعني خاص لابد من سميتو. ولا هذا اللي كنقول لكم زعما كان هادو كنصائح مكمله لسموسي ديالنا. فريمون نتمنى بانكم تجربوه لانه صحي جدا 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 والمذاق فريمون المذاق ديالته روعه. فريمون نتمنى بان الفيديو ديال اليوم يكون فاتكم وتكون المعلومه وصلت. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله بحول الله تعالى.